بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين. السادة الأمناء العامون للولايات الساحلية، السادة رؤساء البلديات، السيدات والسادة ممثلو القطاعات الوزارية ومختلف الهيئات، السيدات والسادة إطارات قطاع السياحة والصناعة التقليدية، ممثلو أسرة الإعلام، ضيوفنا الكرام، أيها الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في البداية لا يسعني إلا أن أتوجه إليكم بالشكر الجزيل على تلبية دعوتنا لحضور هذا اللقاء، وبهذه المناسبة نشكر ونقدر حق تقدير مشاركتكم في هذا اليوم الذي سوف نتطرق فيه إلى حصيلة ولكن أيضا تحضير مجريات موسم الاستياف القادم إن شاء الله رغم انشغالاتكم. وهذا الدليل على الاهتمام الذي توليه وزارة الداخلية بشكل عام والجماعات المحلية وحرصها على المساهمة الفعالة في إعادة بعث السياحة في بلادنا. Mesdames et messieurs, le ministère de l'Intérieur et des collectivités locales est un partenaire essentiel, incontournable, nécessaire de notre département ministériel pour la mise en œuvre de la stratégie de développement du tourisme dans tous ses volets. ندرك جميعا أن موسم الاستياف أصبح نشاطا سياحيا ترفيهيا سنويا يكتسي أهمية كبرى على المستوى الوطني والمحلي لما له من أثر اجتماعي واقتصادي على التنمية المحلية وما يساهم به من ازدهار السكان والحركة النشيطة التي يحدثها بالنظر للمؤهلات الكبيرة التي تسخر بها بلادنا في مجال السياحة من جهة، وبالنظر أيضا للطلب المتزايد للمواطنين الجزائريين أثناء العطل من أجل الترفيه والاستجمام من جهة أخرى. Il s'agit de transformer le touriste estivant en touriste permanent pour toutes les formes touristiques que recèlent nos 14 ولايات littorales. لقد وضعت دائرتنا الوزارية أهدافا تخص السياحة الساحلية التي جعلتها ضمن أولوياتها والتي تسعى لتطويرها بكل الوسائل في إطار المخطط التوجيهي للتهيئة السياحية في آفاق 2030. في هذا الإطار لا يخفى على أحد أن نجاح موسم الاستياف مرهون إلى أعلى درجة بمدى جدية ونجاعة التحضير له، لكن يبقى السؤال المطروح: ما هي الطريقة المثلى لتحضير موسم استياف ناجح؟ Quelles dispositions mettre en œuvre et quelles mesures prendre pour assurer une saison estivale réussie de tout point de vue? Il ne s'agit pas, lors de cette rencontre, je tiens à le dire tout de go, il ne s'agit absolument pas de faire un autre bilan, uniquement pour faire un bilan, car les insuffisances et les déficits sont pour l'essentiel connus. Nous les connaissons. Et malheureusement, ils sont récurrents. À chaque année, on les recite. بالفعل إن دراسة وتحليل حصيلة السنوات الخمس أو الست الماضية تظهر بعض تكرارية في النقائص سنة بعد سنة، ويمكن تلخيصها فيما يلي: الاحتلال الفوضوي والغير مشروع للفضاءات بالشواطئ خارج حق الامتياز الناتج عن نقص التهيئة على مستوى الشواطئ، ضعف في جانب تنظيف الشواطئ الناتج عن نقص وسائل صيانتها، نقص في التجهيزات الصحية، الإنارة والإشارات، فضاءات الألعاب الشاطئية، ضعف الإمكانيات المالية للبلديات الساحلية والذي ينتج عنه وسائل غير كافية لها لمواجهة من جهة متطلبات السكان ومن جهة أخرى المستضيفين، تواصل الوفيات الذي يبقى عددها مرتفع رغم اتجاهه النزولي، عرض، وهنا مشكل عويص، عرض إيواء سياحي ساحلي غير كاف لحد الآن رغم الجهود المبذولة لسد العجز المسجل، ثم نقص فضاءات الاستقبال والإعلام للمستضيفين على مستوى المدن الساحلية والشواطئ. وهنا يجب أن نتساءل حول دور الدواوين المحلية للسياحة. فالمشكل إذن الآن مشخص، وعلينا إيجاد طريقة العلاج، وهذا هو الموضوع الرئيسي للقائنا اليوم. وفي هذا الإطار لا يختلف اثنان
على أن الانطلاق المبكر لتحضير موسم الاستياف تقليد إيجابي ينبغي الالتزام به. قناعتي الشخصية والتي هي ولا شك قناعتكم أيضا هي أن موسم الاستياف لا ينبغي أن يشكل فقط فترة من السنة للتوافد على الشواطئ، بل حدث سياحي هام على غرار الموسم السياحي الصحراوي يتوجب التكفل به في إطار منهجية متعددة الأطراف تستدعي تدخل القطاعات المعنية على المستوى المحلي وعلى المستوى الوطني. وأشيد هنا يجب أن أشيد بالمجهودات الجبارة التي بذلت من طرف أسلاك الأمن بشتى أنواعها خلال هذا الموسم المنصرم، من مديرية الأمن الوطني إلى الدرك الوطني إلى الحماية المدنية إلى المديرية العامة للجمارك. وبالتالي أريد أن أستغل هذا المنبر من أجل تقديم تقديري وشكري لهذه المجهودات المبذولة. Je souhaite attester devant vous ici de l'efficacité des plans Azur de la Direction générale de la Sûreté nationale, du plan Delphine de la Gendarmerie nationale. Je dois également rendre hommage à l'excellent travail effectué par la protection civile en matière de préservation des vies des estivants, mais aussi pour sa coopération avec notre ministère en matière de statistiques, bien sûr, de la saison estivale notamment. إن تحسين أداء ونتائج موسم الاستياف يندرج في مخطط الجودة السياحية الذي يعد من إحدى ركائز المخطط التوجيهي للتهيئة السياحية. فالرهان بالنسبة لقطاعنا السياحي يتمثل في الانخراط في عملية التحسين المستمر للنوعية والأداء. سوف لن أقدم تقييما كميا لموسم الاستياف 2013 بما أنه سوف يقدم بالتفصيل من طرف إطارات الوزارة، ولكن سأشدد في مداخلتي هذه على إعطاء بعض التوجيهات وكذا اقتراح بعض السبل لحلول يمكنكم دراستها في لقائكم هذا. وفي هذا السياق أريد أن أشير إلى أن يجب أن أشير إلى الموسم الاستثنائي الذي حققته ولاية وهران هذه السنة وآثاره الإيجابية جدا على كل من ولايتي مستغانم وعين تيموشنت. إنه يبدو لي من الضروري دراسة المعطيات والعناصر وراء هذا النجاح وكيفية نسخه في الولايات الأخرى ذات المؤهلات المماثلة لولاية وهران والقطب الشمالي الغربي. وكذلك أريد أن أقترح بعض السبل لتحسين مجريات المواسم الصيفية القادمة. فعلى سبيل المثال يجب علينا العمل على التطبيق الصارم لكل ما جاء به القانون 0302 المحدد للقواعد العامة للاستغلال والاستعمال السياحي للشواطئ، لا سيما المادة 4، حيث يخضع استغلال الشواطئ لحق الامتياز لدفتر شروط وفقا للقرار الوزاري المشترك الموقع بين دائرتنا الوزارية وزارة الداخلية والجماعات المحلية ووزارة المالية. يجب علينا أيضا العمل على إعطاء الأولوية في حق امتياز الشواطئ إلى المحترفين حتى يتم تجنب الاستغلال الفوضوي للفضاءات، وبالتالي علينا أيضا أن نسرع في إنجاز مخططات التهيئة السياحية للشواطئ. Nous devons accélérer le processus d'élaboration des plans d'aménagement touristique, des plans d'aménagement de plage, pardon. Nous devons accélérer aussi, ou plutôt nous devons donner la priorité dans la concession des plages aux professionnels pour éviter donc l'exploitation anarchique de nos sites de baignade. مهم جدا علينا تشجيع الاستثمارات في المخيمات الصيفية ذات المعايير الدولية خلال موسم الاستياف، وهذا من أجل رفع طاقة عرض الإيواء السياحي أمام الطلب المتزايد والعجز المسجل. Nous devons encourager la réalisation de terrains de camping, de standing international au niveau de nos sites de baignade. Le tourisme balnéaire, c'est connu, est un tourisme saisonnier. Donc, les investissements que nous devons encourager à ce titre doivent être aussi des investissements saisonniers. Et à ce titre, nous sommes en train de mener une opération en collaboration avec Madame et Messieurs les Walis des
wilayas côtières en vue de dégager des assiettes foncières pour implanter à partir de l'année prochaine un certain nombre de terrains de camping susceptibles d'absorber la demande de plus en plus importante d'estivants. كما يجدي التذكير بالمنشور الوزاري المشترك بين وزارة السياحة والصناعة التقليدية ووزارة الداخلية والجماعات المحلية بتاريخ 16 جوان 2012 المتعلق بالإقامة لدى الساكن كصيغة للإيواء السياحي للوجمون chez l'habitant، وهو موضوع جدير بأن يتم تناوله في هذا اللقاء، وذلك لمحاولة إيجاد أنجع السبل التي تحفز المواطنين لاختيار هذا النوع من الإيواء قصد التسهيل للإدارة القيام بقياس الوزن الاقتصادي والاجتماعي لهذا النمط من أجل التحكم فيه خلال المواسم القادمة إن شاء الله. وفي هذا الشأن أقترح عليكم تصميم موقع إلكتروني خاص بهذا النوع من الإيواء أين يتمكن السكان من عرض مساكنهم الموجهة للإيواء. يجب أيضا إبراز الأثر الاقتصادي والاجتماعي للموسم على السكان المحليين، التجارة المحلية، تأجير المساكن لفائدة السياح إلى آخر ذلك. يجب تكثيف الأنشطة الثقافية والترفيهية إضافة إلى هياكل التسلية على مستوى المناطق الساحلية، وإلى أهمية قصوى إلى عامل النظافة، وهذا عن طريق على سبيل المثال عملية منظفي الشواطئ أو منظفي البحر لزبوور دو لا مير. ونحن نتمن هذا العمل الإيجابي وندعمه، ويا حبذا لو عممت مثل هذه المبادرات على مدار الموسم. علينا أيضا تفعيل السلسلة السياحية من أجل تحسين ظروف مجريات موسم الاستياف، وهذا بإشراك جميع القطاعات لا سيما قطاع الأشغال العمومية شبكة الطرقات. La pénétrante, à titre d'exemple, Béjaïa-Jijel, qui sera réalisée dans quelques années, aura un impact plus que positif sur le flux touristique à destination de ces zones balnéaires. ثم هناك مسألة الخصوصية الساحلية للبلديات التي تحتضن موسم الاستياف في كل سنة، وهو أمر يتطلب توفير إمكانيات مالية ومادية أكبر حتى تسمح لهذه البلديات بالتكفل بأعباء الموسم وحسن تحضيره والسير والمتابعة. ضرورة الرجوع في هذا الشأن إلى المرسوم التنفيذي 373/98 المؤرخ في 23 نوفمبر 1998 المتعلق بتصنيف البلديات أو تجمعات البلديات في محطات مصنفة، حيث تنص المادة 3 منه على ما يلي: يهدف التصنيف إلى تسهيل الإقبال على المحطة والسماح بتنميتها بأشغال تجهيز وصيانة متعلقة بالمحافظة على الموقع، التجميل وتحسين شروط الاستقبال، الإقامة، الاستجمام والترفيه. ثم علينا دراسة إمكانية تخصيص ميزانية خاصة إذن بموسم الاستياف لفائدة هذه البلديات الساحلية، لا سيما فيما يخص تنظيف الشواطئ. ما نسجله في هذه السنة كذلك وكخطوة هامة في طريق التكفل بمتطلبات موسم الاستياف من طرف الجماعات المحلية وللمرة الثانية على التوالي هو دخول حيز التطبيق للمادة 60 من قانون المالية لسنة 2012، والتي بادرت إلى اقتراحها دائرتنا الوزارية التي نصت أو تنص على أن يوجه ناتج الامتياز للاستغلال السياحي للشواطئ أثناء موسم الاستياف لفائدة البلديات الساحلية كل في مجال اختصاصها، حيث سمح هذا الإجراء بتحقيق إيرادات إضافية تسمح للبلديات من التخفيف من العجز الذي تعاني منه في مجال التكفل بأعباء حاجيات المواطنين القاطنين من جهة ومتطلبات موسم الاستياف من جهة أخرى. أهمية تسطير برامج التكوين وتكثيفها لفائدة مستغلي الشواطئ لغرض الوصول إلى خدمات تتميز بالحرفية والإتقان. Mesdames et messieurs, l'estivant d'aujourd'hui n'est plus l'estivant des années 70, 80 ou 90. L'estivant d'aujourd'hui est exigeant. L'estivant d'aujourd'hui ne se contente pas d'une serviette et d'un parasol. Il demande des services de restauration, Internet, pourquoi pas, des services de loisirs, de détente. Et en contrepartie, l'estivant d'aujourd'hui est prêt à dépenser et à débourser. Ce que je veux dire par là, c'est qu'il est temps de passer de la dimension détente et loisirs à la dimension économique. Nous devons nous atteler donc à
encourager nos opérateurs, nos élus, à offrir aux estivants des services et à demander en contrepartie donc une rémunération susceptible de renflouer les caisses des collectivités locales. يجب أيضا اعتناق حلول ترتكز على السوق السياحي من طرف اعتناق حلول ترتكز على التسويق السياحي من طرف مستغلي هياكل الإيواء السياحية بالتنسيق مع وكالات السياحة والأسفار لا سيما خلال ما يعرف بالموسم المنخفض لا سيزون باس وخلال أيضا شهر رمضان الكريم من أجل جلب السواح خلال هذه المرحلة. ولعل أجمل مثال هذه السنة كان مركب الأندلسيات في وهران، حيث عرف هذا المركب نسبة توافد ونسبة شغل فاقت 70% خلال مجريات الشهر الفاضل، وهذا بانتهاج استراتيجية أو خطة تسويقية ترتكز على التسويق الحديث، الماركتينغ توريستيك. أيها السيدات أيها السادة، يقال لنا بأننا غير قادرين على منافسة الوجهات السياحية المجاورة فيما يخص ميدان السياحة الشاطئية أو الساحلية. يقال لنا أيضا أننا سجلنا تأخر كبير جدا في الإنجازات، لا سيما تلك الخاصة بهياكل الإيواء على مستوى المحطات الشاطئية، وبالتالي يقال لنا أننا لا يمكننا اللحق بالركب السياحي بين قوسين منافسينا إلا بشق الأنفس. ولكن ما أقوله اليوم، من قال بأننا نريد منافسة تلك الوجهات؟ من قال بأننا نريد منافسة تلك الوجهات؟ ومن قال أيضا بأننا سوف نقوم بنسخ إنجازاتها ولصقها على مشروع الوجهة السياحية الجزائرية؟ Mesdames et messieurs, on entend souvent dire que l'Algérie, que la destination touristique algérienne ne peut pas concurrencer les destinations voisines. On entend aussi dire que nous avons accusé un grand retard en matière de réalisation des investissements, notamment hôteliers, d'hébergement au niveau de nos sites balnéaires. Mais ce que je dirais aujourd'hui, mais qui a dit que nous avons l'intention de concurrencer telle ou telle destination? Et qui a dit que nous allons copier leur modèle d'investissement, d'hébergement et les coller à la destination Algérie? سيداتي سادتي، مشروع بناء الوجهة الجزائرية للسياحة يرتكز على التميز ولا على المنافسة. مشروع بناء الوجهة الجزائرية للسياحة يرتكز على التميز ولا على المنافسة. نريد بما أننا سجلنا تأخر، نريد الاستفادة من إخفاقات الآخرين. نريد الاستفادة من إخفاقات الآخرين، لا سيما فيما يخص شطر الاستثمار على مستوى الساحل. وفي هذا الصدد سوف نشجع كل ما من شأنه إعطاء لمناطقنا الساحلية صبغة بيئية إيكولوجية تدخل في إطار تشجيع سياحة مستدامة تستعمل مواد بناء تتماشى والأنظمة البيئية المحلية مثل المخيمات الصيفية ذات الطراز العالي، مثل المنازل المتنقلة لموبيلوم، مثل القرى السياحية التي تستعمل مواد بناء خفيفة لفيلاج توريستيك دابيتاسيون ليجير. وهذا ما سوف يعطي للوجهة الجزائرية إن شاء الله هذا التميز الذي لا يمكن منافسته. C'est ce qui donnera à la destination Algérie cette spécificité qui ne pourra jamais être concurrencée. في الختام، نرجو أن يشكل هذا اللقاء فرصة لإيجاد السبل والوسائل التي من شأنها أن تمكن من تسيير أفضل لمواسم الاستياف المقبلة. أشكر السادة الأمناء العامون جزيل الشكر على تلبية الدعوة. أقول لهم بكل صراحة أن أملنا كبيرة
معلقة عليهم فيما يخص بالنهوض بهذا القطاع المهم جدا، قطاع السياحة، قطاع الخالق لمناصب العمل بقوة وللثروة. وبالتالي أؤكد لهم أيضا دعم دائرتنا الوزارية لكل مساعيهم فيما يخص إذن ترقية وتطوير وتنمية الولايات الساحلية. أشكركم جزيل الشكر على كرم الإصغاء، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.